قصير ومربوع اسمر راسه حار، قصير ومربوع اسمر راسه حار، تعرفه رأسا من مشيته ومظهره. ربي منطي هيبة بالمشية بحيث تراب مكة يقوم يوقف بظهره. نشمي وتربى بحضن كاف اليتيم، وامه من حظه وبخت كانت مرة. بالمهد وتلولي باذنه بحس خفيف، يمه بن عبد الله ريدك تنصره، هذا بن عمك يتيم وصعبة حيل تخلي زيد من البشر يستصغره. ضحك كان يغمض ويسحب غطاه، ورجع شاله وكان يلزم منحره. يعني يمه محمد بروحه افتديه، وباكر فراشه علي يشتره. من صغر سنة فلا جالس جهال، وكان بس ويا الرجال مسامره. اثنين بس كانوا وياي يلتقون، وعلي جدمه لغيرهم قط ما سره. الضيعة تلقاه يم عمر مرتع صباه، وزوج بنته وعضده وحزام ظهره. وابو بكر رويحته اللي من يغيب عنا ساعة بابا يلزم سيطرة. الشايل براسه عقل ما شاله غير انسان الله براسه زارع جوهره. السالفة اللي ما بيها شي من الدهاء كان يشطبها علي من الذاكرة. تصور بمجلس اذا ينطق كلام تحس بذانك وشه من المغفرة. يرفع ايد الراد يحكي ويا الامام، ويصد عينه بصفحة مني يحاوره. وشريه واحد بيهم يسولف يقوم علي دايم وضعه تحت السيطرة. تقول مو جلسه تلاميذ بصفوف، وعلي واقف بيده شايل مسطرة. ثقل شخصية علي بثقل الجبال، المنها ماخذ كل شي ما بيه ثرثره. علي كانت كل قريش تبوس ايديه، خاطر تقنعه يصلي على صخرة. وكرم الله وجهه شي عانت قريش وعاف زهو الدنيا لاجل الاخرة. كان من يحضر حرب كلها تعوف، كان من يحضر حرب كلها تعوف، امكانها وترجع وراه تقضى بسرة. بيده ياخذها قصاص من اليمين، وينفض ايده هناك من الميسره. اللي يلوح ابن ابو طالب هذا راح في خبر كان وفعل ماضي شمره. وعلي حتى اعضاء جسمه معلمات الفعل قبل الصوت وقت الشوشره. ايعاز من عقله لديه والذي الفقار، وورا متفض يجي دور الحنجرة. هنا عاد الخيل تقطع كل صهيل، وتكف عن صلها السيوف المشهره. تسود حاله من الرعب بين الحشود، وشكو جندي يصير اذان صاغره. من يصيح بصوت امير المؤمنين احد احد، انا الذي اسمتني امي حيدره، انا الذي اسمتني امي حيدره.